قبل لا تسألوني وين شعرك، لأنه بالفيديو السابق كلكم سألتوني وين شعرك الأزرق، ايش صار بيه وليش رجع أسود، فهذا لأنه أنا مرة ثانية صبغته أسود، بس كلش ما لمنا لو أريد أصبغه مرة ثانية في اللون وأريد بهاي الشغلة نصيحة. أهلا بكم بفيديو جديد. طبعا أنا اليوم ما عندي ساعة قاعدة من النوم، قعدت من النوم على صوت البريد، قمت قعدت وجالي هذا الطلب، فقلت نينورتا قومي هسه راسا بدلي وحطي مكياج وعلى مود تصورين الفيديو هسه، لان انا كلش زين اعرف نفسي لو هذا الطرف يظل 5 دقايق اكثر ما مفتوح ينفتح ومو قدام الكاميرا، فقلت انه راح اصور الفيديو هسه. كل الاحوال سامعين انتو قبل عن شراء مكياج مستعمل، انا صراحة ما كنت صعب هاي الشغلة الى ان تواصلوا وياي هاي الشركة او هذا الموقع وحبوا انه يشتغلوا وياي. بس قبل لا احكي لكم اكثر عن الموقع واراويكم شنو جبت من هذا الموقع، اذا هاي اول مرة تشوفوني فلا تنسوا تشتركون بالقناة بالضغط على الزر الاحمر مثل هذا الموجود جوا هذا الفيديو على مود تشوفون الفيديوهات الجاية وعلى مود تنضمون لعائلتنا. هسه خلونا نبلش بالفيديو ونصور. Glambot هو موقع امريكي يبيع مكياج مستعمل، يعني الواحد يقدر يشتري من هناك مكياج مستعمل، ومو اي مكياج، يعني مكياج الماركات العالمية مثل ديور، شانيل، ماك، كايلي جينر، جيفري ستارز وكل هذول الماركات بسعر ارخص، والواحد همينه يقدر يبيع المكياج مالته يمه. يعني اذا انت من الناس اللي عندهم كومة مكياج لدرجة انه بعد ما يعرفون شنو يسوون بهذا المكياج وحابين انه يربحون شوية من المكياج، فتقدرون تبيعون مكياجكم يمهم. كل الاحوال بما انه اني بعد ما عندي صبر واريد افتح الطرد، راح نفتح الطرد هسه سوية واراويكم شنو اني اشتريت واشرح لكم اكثر عن الموقع. وين طبعا الاخري شكلها شنو هاي؟ وين؟ كاسة لازم اجيب مقص. يعني حتى اذا ما مكسور المكياج ينكسر. هاي حلو، هاي طرد داخل طرد، وهسه مرة ثانية المعاناة. واو، طبعا تشوفون شلون مغلفين المكياج، شوفوا شلون مغلفين بحيث يعني مستحيل يصير له شيء، مستحيل ينكسر بالنقل. واو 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 واو. هسه راح نبلش بأكبر شغلة اللي هي مغلفة مرة ثانية. شنو؟ يعني درجة كلش قوي، يعني ملزق بحيث الواحد ما يقدر يفتح. طبعا المفروض الواحد يفتح بمقص، بس أنا الناقة أول مرة إذا يشوفوني ف واو. طبعا دقيقة، أول شي طلبته من الموقع هو هاي علبة ال contour وال blush من BH Cosmetics. طبعا أنا يعني طلبت مكياج مستعمل، مو الشغلة يعني العلبة بعدها بالباكيت مالتها بس هنا يعني اكو علامة انه مفتوحة، وحاطين هاي انه لان من يوصل لهم المكياج، يعني من احد يبيع لهم المكياج اكيد ما يبيعوه راسا، يعني هيش للناس، ينظفوه ويعقموه وبعدين يبيعوه للناس. فهاي العلبة هيج، وخلفها هيج. واو، العلبة كأنها جديدة، يعني باعوا، يعني هذا مكياج مستعمل. طبعا على الموقع تقدرون تشوفون همينه يعني ايش قد اكو مكياج بعد في هاي العلبة، اذا يعني full، يعني اذا مليانة بها 100% او اذا 80% او اذا 50%. هاي الشغلات كلها تكون مكتوبة على الموقع، فمن هاي الناحية يعني ما تخافون انه راح تطلبون شيء وراح توصل لكم علبة فارغة ما بيها بس شوية، فهاي يعني ما تصير. ثاني شغلة طلبتها اللي صراحة أنا ما أتذكر إنه طلبتها، هي هاي العلبة من Urban Decay. ما أتذكر شو كنت طلبتها، بس إنه يمكن نزلوا لي إياها هم يعني. هم هنا أكو هذا الشيء يعني التأكيد إنه معقميها وهالسوالف. Wow، مرة ثانية شكلها كلش جديد والألوان كلش حلوة، بعد الألوان كلش بيها لمعة. Okay كلش حبيتها. وصدق إذا قررتوا تشترون فد شي من هذا الموقع ويعني انتم عملاء جداد إلهم، فانطوني كود إلكم اللي هو هذا. إذا تستعملون هذا الكود راح يكون عندكم تخفيضات 30% من اللي يعني من الطلبية، و30% ترى كلش كلش هواية، يعني المكياج راح تشتروه بهواية أرخص. طبعا شوفوا كل شي يحطوه بهذا الكيس على ما يصير ذا الشي. بعدين طلبت فد شي من فد ماركة أمريكية ما موجودة هنا يمنا، الشي هذا. طبعا المنتجات يعني من تشوفوها مستحيل تقولون إنه هاي مستعملة، بس لأن هم أنا طلبت يعني المنتجات اللي يكون بيها بعد 80% وهيك يعني وأكثر، مو المنتجات اللي يكون بيها مثلا 50%. طلبت هذا ال blush من ColourPop، هي ماركة أمريكية، شكلها كلش جديد وكلش نظيف، يعني شوفوا حتى هاي النقوش موجودة بعد. طبعا لونه كلش أفتح، هنا يبين يعني بالكاميرا أو من شوفوه هيجي يبين لونه كلش غامق وما ينحط يعني على الخدود، بس من الواحد يحطه شوية على الإيد فاللون كلش يعني فاتح. بعدين طلبت blush هم مرة ثانية، بس هاي المرة من Tarte، هم ماركة ما موجودة هنا يمنا بالنمسا. هواي يسألوني انتي بالنمسا او بألمانيا، يعني بالنمسا. اللي هو هذا ال blush، شايفته يمكن NikkieTutorials، ويعني من هذاك الوقت كنت دائما اقول انه انا هذا ال blush اريده. مرة ثانية شكله كلش جديد. واخر شغلة طلبتها واللي هي اكثر شغلة انا متشوقة لها وحبيتها، هي علبة Kylie Jenner. شفتها هناك وقلت نورتا اطلبيها يعني ارخص من الجديدة، وانت يعني كان صار لي هواية من ارادتها، بس دائما تكون مخلصة. وشغلة ثانية، هذا الموقع بيه شغلات limited editions، يعني هاي الشغلات اللي تخلص بسرعة تكون هناك موجودة. مرة ثانية كلش كلش حلوة. تدرون من زمان أنا رادة أطلب هاي العلبة، بس يمكن خلصت يعني من أول ما نزلوها هاي العلبة خلصت، اللي هي The Burgundy Palette. شغلات كلها يعني نظيفة ومعقمة، وأني يعني أقول لكم هالشي بصراحة، لأن إذا الموقع مو زين وأعرف الشغلات اللي يمهم يعني أبدا مو زينة، مستحيل كنت راح أتعامل وياهم. ومرة ثانية هذا الكود مال التخفيضات، إذا أنتم عملاء جداد وحابين تشترون شغلة من عندهم ف30% أكو خصم لكم، والكود راح يكون مرة ثانية بصندوق الوصف، ورابط الموقع أكيد همينة. وبالنسبة هم إذا أنتم من الناس اللي عندكم كومة مكياج وحابين تبيعون مكياجكم وتربحون شوية من عنده، فراح أحط لكم رابط البيع هم بصندوق الوصف. وغير هيك نكون وصلنا اليوم لنهاية هذا الفيديو، أتمنى أنه حبيتوا الفيديو. إذا حبيتوا لا تنسون like واشتراك بالقناة على مود تشوفون الفيديوهات الجاية. ومواقع التواصل الاجتماعي مالتي كالعادة راح تكون بصندوق الوصف. السناب شات هذا هو الكود، سووا له screenshot وحطوه هناك وهو راح يضيفني. يعني هو انشر شغلات هناك كل مرة من اطلع او اروح يعني شوية هيجي ويا اصدقائي دائما اصور وانزل على السناب، فيعني كأنه فلوجات. واشوفكم بالفيديو الجاي، bye.